على الرحب نحييكم وكل الورد نهديكم على حب نلاقيكم. روى الترمذي في الشمائل عن الحسن بن علي قال: قال الحسين بن علي: سألت علي بن أبي طالب عن سيرة النبي صلى الله عليه وسلم في جلسائه فقال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم دائم البشر سهل الخلق لين الجانب ليس بفظ ولا غليظ ولا سخاب ولا فحاش ولا عياب ولا مداح، يتغافل عما لا يشتهي ولا يؤيس منه راجيه ولا يخيب فيه. فيا إخواني في الله، والله أقول بصراحة ومن دون مجاملة، لن ننال الفوز والسعادة في الدارين إلا أن نحذو حذو حبيب الله صلى الله عليه وسلم ونعض على سننه المباركة بالنواجذ، ونعمل بكل ما جاء به عليه الصلاة والسلام من سننه المباركة والأعمال المقدسة والأفعال المحبوبة عند الله وعند حبيبه صلى الله عليه وسلم. نسأل الله التوفيق والسداد والثبات.